يخلي الأخ يونس مسرار بأنه هو اللي يتحدث على ما وقع بالحرب ما بين كل من الجيش التحرير الصحراوي والجيش المغربي وفق وجهة النظر ديالو، ثم لاحقا غادي نتحدثوا ما هو السبب بأن يونس مسرار الابن المدلل للأمن الوطني سوف يتحدث على هذه المسألة. ترى المسألة اللي هي مهمة جدا. نسمعوا أو نستمعوا، أعتذر. فعلا انتصرنا في الوركزيز، ولكن نرى العظومه ديال الجنود المغاربه مازال لحد الان تطفو على سطح الماء الى سالوه تيغزرت. فعلا انتصرنا في قلته زمور، والحسن الثاني لبس تري ديال المارشال ديال لي فورس دارمي وقاد المعركه وطهرنا الارض من الفيران ديال البوليساريو، لكن راه مشاو لينا 5 ديال الطيارات وتم اسر العشرات ومنهم لي بيلوت والضباط، عاد زيد القتلى. فعلا بنينا الجدار الرمل المرعب، اطول جدار في العالم، ولكن شحال من مغربي تدفن فيه. ديما حنا كنهضروا غير على داكشي الزوين وتنساو داكشي اللي ما زوينش. كاع هاد الجرائم تم الدفن ديالها في رمال الصحراء بعيدا على اعين العالم. منين كانوا الجنود المغاربه كيبنيو في الحزام الامني كانوا كيموتوا منهم بالعشرات. كانت الجامبارات كتدفن الجثث ديالهم تحت الضراب ديال لي طابيت ديال الصمطه. حتى واحد ما كان كيعرف العدد ديالهم ولا كيعرف فين دفنوا بالضبط. منين كانت الكيره نايضه في الصحراء وكان القرطاس كيروري كتبروري. الراديو ديال المغرب كان كيدوز الكاسيطات ديال عبد الحليم حافظ وام كلثوم بحال حتى شي حاجه ما واقع، حتى شي منبر اعلامي ما كانت كتعطاه بعد لوتوريزاسيون ويجبد. حس شي حرب كاينه في الصحراء بحال الدنيا زاهيه. لا اخ مسرار او يونس مسرار، انت خديتي الاذن من اي جهه بانك انت تقوم بهذه الحلقه؟ لانك تتحدث اولا على ضعف ديال الجيش ديال المغربي، بانك تتحدث كذلك بان الجيش التحرير الصحراوي بانه قد قام باسر 4500 اسير مغربي او ازيد من 4000 الى حدود الان المغرب لا يعترف بهم. هو باش يعترف فقط بالعائدين من بوليزاريو في محاوله الى استعمالهم ضد جبهه بوليزاريو، تعطوهم الملايير. تامك مثلا نعطيكم اسماء، عبد الفتاح، كاين هناك شباب دابا حاليا بانهم صافي لقطاء ديال المخزن. لقطاء ماشي نقول انا ما عنديش الكلمه ديال الخونه لا تمثل، ولكن ما تنستعملهاش، ولكن لقطاء ديال المخزن يبحثون على ماذا؟ يبحثون عن المال وتنقلبوا على القضايا ديال الشعوب ديالهم، قضايا العادله التي يدافع لها او هي تعتبر بانها يعني احد القضايا التي تدافع عليها مجموعه من الدول، ليس لا يرتبط الامر بالشعب الصحراوي، الشعب الاسباني، الشعوب ديال امريكا اللاتينيه، الشعوب الافريقيه، روسيا، الصين كدعم سياسي وغيرها، الثوره والشعب الجزائري الذي يقود ثوره بافريقيا دابا حاليا. هذه مساله اللي هي مهمه جدا. يعني غريب جدا هذا المسرار هذا، لكن التقطوا مساله اللي هي مهمه جدا. جوج ديال الامور تحدث عليها الاخوه والاخوات. تحدث على المساله الاولى على دفن المغاربه بدون احصاء العدد ديالهم. هذه دوله هذه. هو قال، انا ما قلت حتى شي حاجه، هو قال لك بان الجرافات كانت تقوم بدفن المغاربه بدون احصاء العدد ديالهم. هذا اعتراف من طرف المخابرات المغربيه ومن طرف الامن الوطني، حيت باش ياخذ لوتوريزاسيون، باش ياخذ الترخيص بانه يقوم بهذه الحلقه بهذا الشكل هذا، عندها مستويات ما يمكنش، لانها ضربه موجعه للجيش المغربي وكذلك الملكيه. اولا يتم دفن بدون احصاء، ونفس الامر تم كذلك ضد المدنيين بعلاقه بالفاجعه ديال الحوس، جريمه ضد الانسانيه. وهو ما كذلك ما يتم حاليا ضد الجيش المغربي بدفنهم بدون الاعلان او بدون احصائهم، او كذلك بدون نقل الجثث ديالهم من العمليات. دفنهم يمكن هكا بدون احصاء العام. اذا قام الملك محمد السادس بجريمه ضد الانسانيه ضد اقليم ديال الحوز وكذلك اقليم ديال ترودانت ضد المدنيين بدون احصائهم، وقام بتقييم وانتهى من المشوار ديال الزلزال في اسبوع، خرج واحد تيقول لك ما عرفت بلاك مصيبه، تيقول لك حنايا فضينا في اسبوع. كاين شي دوله تتعامل مع الزلزال في مده اسبوع تنتهي من الزلزال؟ قال لك حنا في اسبوع. باش تعرف انت هي الدرجه ديال مدى الكلاخ، الغباء ديال الشخص المؤثر داخل مواقع التواصل الاجتماعي، مدفوع بدعم الاطروحه ديال مدى ديال المخزن في محاوله الى الانقاذ نفسه، وكذلك في محاوله الى التملق للمخزن والاعلام ديال المخزن. هذه مساله. المساله الثانيه اللي هي مهمه جدا بالنسبه لي انايا، وكان تحدث عليها مسرار في هذه الحلقه، قال بان الاعلام المغربي
وفي سياق أن الجيش المغربي يتكبد خسائر على المستوى ديال الأرواح، بعيد عن الآليات، بغير الإحصاء ديال الآليات. راه كان قام سابقا الصحفي رضا الليلي بواحد الحلقة خاصة بالمتحف اللي دابا حاليا المتحف بالمخيمات ديال تندوف، او احد المتاحف التي تتضمن مجموعه من الاليات التي تم الاستيلاء عليها من الجيش المغربي. بعيد على هذه القضيه هذه، وقالوا بان او مصطفى كان تيقول لك بان الجيش المغربي اثناء الحرب ديالو الضروس والقتل وكذلك الاستسلام ديال التكنات ديال الجنود المغاربه، بالاضافه الى قتل بدون انتشال الجثث او اعاده الجثث، بالاضافه الى الاسرى بدون الاحصاء ديالهم، كان المغرب تيقوم بالاذاعه الوطنيه، هذا في العهد ديال الحسن الثاني، بانها تطلق الاغنيه ديال عبد الحليم حافظ وام كلثوم. هذه دوله، هذه مسؤوليه، هذه انسانيه، هذه دوله ملتزمه. جميع الدول بما فيها الجيش ديال التحرير الصحراوي تسقط عندهم شخص واحد شهيد في وفق القضيه ديالهم، تسقط واحد تيتم تدوينه وكذلك اعتماده كشهيد فداء للوطن. المغاربه كالجردان، الجنود المغاربه بدون اي قيمه كالجردان، الحياه والقيمه ديال المغربي في الجيش او خارج الاطار ديال الجيش اي مدني كالجردان بدون اي قيمه، ما عدا العملاء بطبيعه الحال اللي يخدموا العائله العلويه عن قرب. وبالتالي نكتفي بهذا الجزء، بان الحرب هي كائنه دابا حاليا، وبأن المغرب إلى حدود الآن يعتمد نفس الاستراتيجية يعتمد الحسن الثاني، هو عدم الإعلان، وكذلك يقوم بالمهرجانات، ويقوم كذلك التضليل داخل بالإعلام المغربي، نهج هذه السياسة ديال التضليل، وكذلك محاولة إبعاد هذا أو عدم تسليط الضوء على هذه الحرب، وبأن الجيش المغربي يستنزف ويتم القتل ديال الجنود المغاربة بشكل مستمر وبشكل اللي هو كبير جدا، واحداث الخسائر على المستوى العسكري بدون الحديث عليه، وكأنه لا يوجد. هذا الجيش يناضل من أجل قضية هوائية بدون أي معنى. غادي نتحدث على مسألة اللي هي مهمة جدا، وننتقل للجزء الآخر الإخوة والأخوات باش نستوعبوا. بطبيعة الحال أنا تنشر دابا حاليا وتنشارك معكم هذا الجزء من الحلقات ديال يونس مسرار ماشي شعبة بطبيعة الحال، إلا وأنها فيها إحالة. هذا مقرب من الأجهزة الأمنية، الجميع يعلم بأنه مقرب من الأجهزة، خاصة أن القناة ديالو هي من قناة مليونية، طالما قام بالدفاع على المؤسسة الملكية وكذلك على الجهاز ديال الأمن وتحاول بأنه يمجده. ما السبب في أنه سوف يقوم بتذكير المغاربة ببشاعة الحرب ضد جبهة البوليزاريو؟ وكان عنده واحد التصريح اللي هو خطير جدا، وفيه إشادة للجيش ديال التحرير الصحراوي، فيه إشادة كان تقول بأن الحرب تظن بأنها سهلة، الحرب راه فيها كوارث خطيرة ضد هو سماهم ميليشيات أو الجردان، ولكن هذا وفق وجهة النظر ديالو ماشي إشكال ديالنا حنايا، ولكن يؤكد بأن الحرب فيها مجموعة من الخسائر أحصاها في هذه الحلقة، بالإضافة إلى التعذيب وغيرها ما غاديش نتحدث عليه. ولكن المسألة اللي هي مهمة جدا، لماذا تم الحديث على هذا الموضوع الآن؟ لأن دابا نقول واحد المسألة، من بعد الزيارة ديال الوفد الأمريكي إلى مخيمات تندوف كان هناك تصعيد عسكري من طرف جبهة البوليزاريو أو الجيش ديال التحرير الصحراوي ضد الجيش المغربي، وسمع الصوت ديال المدافع وكذلك ديال المواجهات. اضطر فيه الإعلام المغربي المفرنس بطبيعة الحال بأنه يقوم بالتأكيد بأن هناك تصعيد عسكري، وبأن جبهة البوليساريو أو الجيش ديال التحرير الصحراوي بأنه قام بعمليات نوعية وتصعيدية ضد الجيش المغربي، أي أن الحرب كائنة 3 سنوات ولكن ارتفعت. تحدثت على هذا الأمر يوم أمس. هذه مسألة أولى. المسألة الثانية هو أن التوجه العام على المستوى الدولي وداخل الأمم المتحدة ورصدوا فيه مستويين، المستوى ديال وزارة الخارجية وكذلك الممثل أو السفير ديال المغرب داخل الأمم المتحدة سواء بوريطة كوزير الخارجية أو كذلك عمر هلال كسفير، تحدثوا بشكل اللي هو صريح سواء مع دي مستورة أو كذلك داخل أمام أنظار الجمعية العامة بأن المغرب عنده حكم الذاتي كحل وحيد وأوحد، ولا يوجد أي مجال لهذه المسألة. وأنا تحدثت بأنه هناك حرب. المغرب ملي تيخسر، وهذه هي العقلية ديال المخزن،
هذه هي العقليه ديالي. مخزن من بعد الرصد ديالي، هذا ماشي بطبيعه الحال هو يعتبر بانه من الرفاهيه بانني دابا حاليا تنطرح هذه الفرضيه او هذا الطرح، ولكن من خلال المراقبه. من خلال المراقبه المخزن اللي تيكون في مواجهه خساره تيخفض المستوى ديال التمثيليه ديالو، ثم يعتمد خطاب ديال المواجهه وديال المهاجمه ضد الجزائر، وهادشي تحدثت عليه في الحلقه ديال اليوم وتحدثت عليه سابقا في مجموعه من المحطات. عندما يتلقى هزيمه قويه علاقه بالصحراء الغربيه فهو يذهب في الاتجاه الى التصعيد وخفض المستوى ديال التمثيليه، وهذا ما وقع امام انظار الجيش الجمعيه العامه علاقه بالدوره 170 الحاليه، او يعني علاقه بالدوره 170. المغرب يؤكد بانه سوف ينخرط في الحرب، اي انه على المستوى السياسي، وهذا هو البديهي، بانه غادي ننتقلوا غادي نفرضوا بان القرار ديال اكتوبر في الاسابيع المقبله هو لصالح جبهه البوليزاريو، وهذا كذلك ما تم التاكيد ديالو من طرف جوج، من طرف وزاره الخارجيه المغربيه الامريكيه علاقه بالمغرب، بان الحكم الذاتي ليس بالحل الوحيد والاوحد، او الحل، او يعتبر بانه احتمال من ضمن مجموعه من الاحتمالات. المستوى الثاني هو المستشار جاكر، المستشار بالامن القومي الامريكي، يؤكد بان او قام بنشر نشر احد يعني الخرائط التي تتضمن او تفصل الصحراء على الصحراء الغربيه. المغرب خاسره، هذه نعلنها بشكل صريح من بعد هذا الفيديو، المغرب خاسره المعطى ديال الحل السياسي، انتهى المعطى ديال الحل السياسي. المعطى الاخر الاخوه والاخوات هو الحرب، لهذا هناك استعداد للنفسيه باننا سوف ننخرط في الحرب، والحرب فيها خسائر، واخا مع جبهه البوليزاريو، على الرغم من انهم كانوا يقولوا يعني الخيان والقيطون والصناد والصندالستان وغيرها، ولكن هم يعلمون شيئا بانهم يتكبدون الخسائر، والمستوى ديال هذه الثلاث سنوات ديال الحرب مؤخرا بانها تدفع في ان المغرب قد تلقى خسائر، ويجب عليه صاغرا الاعلان عن الحرب، وكذلك الاعلان عن الخسائر، وبان جبهه البوليزاريو تعتبر بانها عدو قوي امام الجيش المغربي، الجيش ديال المريم، الجيش المغربي هذا اقوى الجيوش ديال العالم.